علمني يا رب ألا أكون مثل الكثيرين، ألا أخذل ولا أطعن ولا أتسلق ولا أتملق ولا أنافق ولا لمصلحة أرافق. علمني يا رب ألا أعض يدا ساعدتني وألا أنسى من وقت حاجتي ساندني. علمني ألا أتغير للأسوأ وأن أبقى ثابتا صاحب مبدأ. علمني ألا أنسى حقيقتي وكيف بدأت، وألا أقطع جذوري، وألا أتكبر على رفاق العمر، وأن أكبح طمعي وغروري. علمني يا رب كيف أخرج من الدنيا نظيفا بريئا كما إليها